في البدايه عايزين نعرف من حضرتك يعني ايه الشخير اثناء النوم؟ ببساطة حضرتك الشخير زي ما كلنا عارفين واحد نايم من غير صوت، إنه نوم هادئ، واحد بيطلع صوت. الصوت ده بقى بيختلف، واحد مجرد بس بيطلع صوت خفيف خالص مش مسموع، في ناس بتطلع صوت جامد جدا جدا، في ناس بتطلع صوت لدرجة إن اللي حواليها ما بيعرفش ينام، الطرف الآخر أو اللي نايمين معاه في الأوضة أو اللي حواليه ما بيعرفوش يناموا من كتر شخيره، وده طبعا مشكلة جامدة جدا جدا يعني. بس طيب الناس بتعتقد انه ده شيء طبيعي طالما انا ما عنديش مشكله تانية بعد الشخير، يعني انا بشخر بس وخلاص فمش مشكله. هل الشخير ده مرض ويعتبر مشكله ولا لا؟ هو بدرجة زي ما قلنا ان لو هو مجرد بس صوت بسيط خالص ما فيش منه مشكلة خالص، لكن الشخير ده لما بيبقى بصوت عالي جدا جدا، والمشكلة انه بيصحبه حاجة اسمها انقطاع التنفس اثناء النوم. هي دي ده المرض بقى اللي بيظهر، مش مجرد انه مرض اجتماعي انه مثلا مضايق اللي حواليه او مثلا مش عارف ينام في وسط ناس او في رحله او لا، ده كمان عندنا مشكله انه بيقطع التنفس، ان العيان ده بيظل بوتيره واحده من الصوت اللي هو الشخير، وفجاه بيقطع النفس تماما ويحصل سكوت تام لمده مثلا دقيقه او اتنين، ويبتدي يرجع تاني النفس ويرجع بشخير تاني 10 دقايق. ده ايه خطورته بقى؟ دي خطورته ان في لحظه توقف التنفس دي لحظه توقف تقريبا معظم وظائف الجسم. ان المخ ما بيوصلوش نسبه اكسجين، لان ده بتبقى اعلى نسبه في اللحظه دي، اعلى نسبه تراكم ثاني اكسيد الكربون في الجسم وعدم خروجها، واقل نسبه اكسجين ودخولها في ده انقطاع تام للتنفس. وده طبعا كأن بالظبط انسان بيتخنق لمده دقيقتين ثلاثه. ده طبعا بيحمل على القلب وعلى كل اجهزه الجسم في الفتره دي انه يشتغل بمجهود اكبر عشان القلب يظل شغال وعشان المخ يظل شغال. لو الموضوع ده تكرر بنسبة عالية اللي هو انقطاع التنفس أثناء النوم أكتر من مرة في النوم، مش مرة، ده ساعات بيتكرر 30 مرة و40 مرة في فترة مثلا ال7 ساعات أو 8 ساعات اللي بينام، ده بيؤدي إلى انقطاع التنفس، ده اللي هو بيؤدي إلى ارتفاع نسبة ثاني أكسيد الكربون، انخفاض نسبة الأكسجين، توقف معظم أجهزة الجسم، وده طبعا خطر على كل أجهزة الجسم زي ما حضرتك بتشيري إن ده بقى تحول من مجرد عرض بسيط إن عيان بيطلع صوته وهو نايم إلى مرض خطير مؤثر على كل حاجة. هل انقطاع التنفس ده ليه علاقة بالصوت اللي طالع ومدى قوته؟ يعني لو واحد بيطلع صوت بسيط ممكن ما يحصلوش فكرة انه ينقطع عنه التنفس ده، ولا ملهاش علاقة؟ لا طبعا ليها علاقة، كل ما بيزيد الصوت ده معناه انه هو برضو قبل ما يعني ما اقول لحضرتك هو ليه ده مرتبط بده، ان الشخير عبارة عن صوت بيطلع من مرور الهواء في مكان ضيق. المكان ده اللي هو المجرى التنفسي من اول الانف او الفم او منطقه البلعوم الانفي او الحنجره، اي جزء فيهم بيبقى ضيق بيبقى الصوت بيبقى عالي شويه. كل ما هذا الجزء من الضيق في اي مكان سواء الانف او الزور او ده بيؤدي ان الصوت بيبقى اعلى. الصوت بيبقى اعلى يعني السدد اكتر، فبالتالي فرصه حدوث الانقطاع التام للتنفس بتبقى اكتر، فبالتالي دي